أهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو اليوم. وصفة اليوم عبارة على كيكة باردة لعشاق الشكلاط. مكونات قليلة، الحليب بسكوي والشكلاط، وكيس بلا فران. حاجة هكا حلوة وسهلة في التحضير بالنسبة للناس اللي ما تنجحش معهم الكيك ديال الفران، فأكيد هاد الاختيار ديال ليزي كيك غادي يكون أحسن وأضمن. يلا نشوفوا المكونات وطريقة التحضير. لتحضير ليزي كيك غادي نحتاج نص لتر ديال الحليب، معلقه كبيره ونص ديال الزبده 75 غرام، جوج معالق كبار ديال كاكاو خام غير محلى، وعندي من جوج حتى 3 معالق كبار ديال السكر، 100 غرام ديال الشكلاط. استعملوا اي نوع متوفر عندكم اولا اي نوع نتوما كتبغيو. 400 غرام ديال البسكوي اللي هرستو على هذا الشكل، يعني ما يكونش كبير بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش صغير. غادي نخلي لكم المكونات كلها بالجرام في صندوق الوصف. في كاسرونه كندير الحليب ونزيد عليه الكاكاو والسكر. كاينين 3 ديال المكونات مهمه باش يجينا الكيك زوين والجوده ديالو عاليه، اللي هما البسكوي والشكلاط والكاكاو. فكل ما اختاريناهم زوينين كل ما جا الطعم زوين بزاف. نبدا نحركهم على عافيه متوسطه ونزيد الزبده وانا كنحرك، يعني حتى يذوبوا جميع المكونات. هنا ملي يغلي الخليط وينقص المستوى ديالو، يعني الخليط خاصو يفقد نص السوائل اللي فيه، غادي نطفي النار ونزيد 100 غرام ديال الشكلاط. هنا استعملوا اي نوع كتبغيو، انا استعملت شكلاط دارك، يعني اي حاجه كتبغيوها بالحليب، او ممكن كذلك تستعملوا النوع اللي فيه المكسرات، حتى هو كيجي زوين بزاف. نخلط الشكلاط مزيان حتى يذوب، ومن بعد غادي نخلي هذا الميكس الزوين على جنب يبرد مزيان مزيان. يعني اهم حاجه ان هذا الميكس يكون بارد تماما قبل ما نزيدوه على البسكوي. ناخذ اناء كبير وندير فيه البسكوي. شوفوا معايا هنا طريفات البسكوي خاصو ما يكونش صغير بزاف او لا مهرشم، يعني بهذا الحجم كيجي زوين بزاف. نضيف عليه الخليط ديال الشكلاط بعد ما يكون برد، ومن طبيعه الحال الا زدنا الخليط على البسكوي وهو سخون فالبسكوي غادي يتعجن وغادي يذوب دغيا. يعني ملي نجيو نقطعوه غادي نلقاو يعني الكيك ماشي كيف ما بغيناه يجي. فملي غادي نزيد الخليط بارد البسكوي كيبقى محافظ على القوام ديالو، وملي كنقطعوا الكيك فكنتحصلوا على شكل زوين، يعني شكل هندسي غريب، عباره على قطع بيضاء ديال البسكوي في الشكلاط. كيجي شكل زوين زوين بصراحه. نخلطو مزيان يعني حتى يتلبسوا طريفات البسكوي بالشكلاط، وبهكا يعني غادي يكون وجد. كنظن ما كاينش سهل من هكا. ناخذ الخليط ونفرغو في مول القياس ديالو 20 يكون قابل للفتح. هنا القياس ديال المول كيعطي فرق غير في السمك، فإلا كان القياس ديال المول صغير فالسمك ديال الكيك تيجي عالي، وإلا كان القياس ديال المول كبير فمن طبيعة الحال السمك تيجي صغير. دهنت المول بالزبدة، ممكن تدهنوه كذلك بالزيت أو أي مادة دهنية، وتغلفوا القاع والجناب بورق الزبدة. نحاولوا نوزعوا الخليط مزيان في المول باش ما نخليوش فراغات وسط الكيك. كذلك نحاولوا نقادو الجناب والوجه مزيان، وندخل الكيك للثلاجه مباشره على ما نوجد الكناش. هنا بالنسبه للكناش انا غادي نستعمل شوكو باستي 250 غرام. ما غاديش نحتاج نضيف عليها يعني حتى شي مكون اخر، يعني غير هي وحدها كندوبها في حمام مريم. نتوما انا تقدروا تستعملوا كناش من مكونين، اللي هي 200 غرام ديال كريمه خفق خاصه بالحلويات، يعني كتسخنوها في كاسرول على النار، وقبل ما توصل درجه الغليان فكتطفيو عليها، وكتزيدوا 200 غرام ديال الشكلاط من اي نوع. كتحركوا مزيان حتى كتحصلوا على الصوص ديال الشوكولات، ومن بعد كتفرغوه على الكيك. هنا انا كنحرك الشكلاط ديالي حتى كيذوب وكنكبو على الكيك. من بعد غادي ندخلو للثلاجه لمده ليله كامله، الا كنتم بطبيعه الحال مزروبين فتقدروا تدخلوه الفريغو لمده ساعتين. ملي تيبرد الكيك ونخرجو من الثلاجه فكيجي على هذا الشكل. انا خليتها في الثلاجه ليله كامله، وقبل التقديم دخلتها الفريغو على الفريزر لمده نص ساعه. ممكن تقدموها هكا او تزينوها بكاكاو، انا رشيت عليها شويه ديال الكاوبيل. هاد الكيك تيجي يعني زوين بزاف، وفعلا اسم على مسمى ليزي كيك. يعني سولتوني في التعاليق
هند ديري لينا ديسير اخر يكون بارد وسهل. نتمنى هذه فعلا تعجبكم. قوامها زوين بزاف، ويمكن نقول انها بصراحه لعشاق الشكلاط او حتى الحاجات الحلوه. وعلى الرغم من ان يعني كلها شكلاط، فالحلاوه ديالها كتبقى معتدله، يعني الا استعملتو دارك شوكولات. نتمنى ما تكونوش ليزي، يعني حتى على تحضير ليزي كيك كيف ما شفتوا فما كتطلبش مجهود كبير. وشهر رمضان فهو قريب على الابواب. جربوها وقولوا لي في التعاليق كيف جاتكم، يعني باش توليو توجدوها في ايام رمضان كديسير بعد الفطور، وتقدموها مع اي مشروب بارد من اختياركم. ما تنسونيش بلي لايك، ونشوفكم في فيديو تاني قريب، وباي باي.